السلام عليكم ومرحبا بكم في قناتكم إليكم التيفي. مغرب العز بين الأمم يحتضن للمرة الثالثة كأس العالم للأندية البطلة في أرض الرياضة، أرض التسامح. اليوم بطبيعة الحال استقبلت الصحافة المغربية والجمهور المغربي ممثلين كرة القدم المغربية فريق الأهلي المصري في مدينة طنجة، وبالضبط في مطار ابن بطوطة الدولي. لقاو في استقبالهم بطبيعة الحال أعضاء من الجامعة الملكية المغربية، نائب رئيس الجامعة، كذلك قال الوفد اللي جمع فريق الأهلي المصري اتصالا من رئيس الجامعة الملكية فوزي القجاع اللي استقبلهم ورحب بهم في بلادهم الثاني. بطبيعة الحال هذا الموضوع ديال الاستقبال اللي لقى بواحد الاهتمام كبير من عند صحف عربية ومصرية ودولية. غادي نشوفوا بعد ردود الأفعال ولا بعض الصحف اللي تكلمت على هذا الاستقبال الجميل للفريق المصري، وغادي نشوفوا معنا. قال الموقع الرسمي للأهلي أن بعثة حظيت باستقبال مميز لحظة وصولها إلى مطار ابن بطوطة الدولي، وكان في استقبال بعثة الأهلي بالورود والشاي المغربي عدد من مسؤولي الاتحاديين الدولي والمغربي لكرة القدم، بالإضافة لقيادات في السفارة المصرية. وعلى ذكر السفارة المصرية فبطبيعة الحال كان هنالك قياديين من السفارة المصرية اللي استقبلوا كذلك فريق الأهلي في مطار ابن بطوطة الدولي بمدينة طنجة. بطبيعة الحال كيف كتعرفوا أن الفيفا أعطت تنظيم ديال المغرب يحتضن كأس العالم للأندية للمرة الثالثة نظرا لتوفر على مجموعة من القواعد ومجموعة من البنيات التحتية الرياضية، خصوصا في هذه المدن هذه اللي غادي تحتضن كأس العالم وغادي تحتضن هذا العرس الرياضي العالمي. وبطبيعة الحال رواد مواقع التواصل الاجتماعي هضروا بشكل كبير وداروا واحد المقارنات ما بين الاستقبال المغربي للأندية المشاركة في كأس العالم وكذلك التنظيم أو لا الاستقبال اللي كان في دولة الجزائر في الشان أو لا كأس إفريقيا للمنتخبات المحلية. غادي نشوفوا بعض الفيديوهات اللي انتشرت بشكل كبير في مواقع التواصل الاجتماعي. ناقص اخوتي، ناقص داك الشيء ناقص. كما فينا هي ملفاي، فينا هي ملفاي. كون كانت ملفاي كان غيكون احسن استقبال. نتوما مالكم على هذا الضياع هذا كامل؟ مالكم معذبين راسكم لهاد الدرجه هذه؟ ملفاي وقرعه ديال المناضه وقرعه ديال الماء يطلع لكم اللاعب ب 10 ديال الدراهم، الله يجعل البركه. نتوما مالكم على هذا الخسران هذا كامل شفتوا تحمرت الوجه كيفاش كتكون؟ هذه هي تحمارت الوجه ديال بصح. ملي كيقول لك شي واحد والله حتى غادي نحمر لك وجهك، هكا كتكون تحمارت الوجه ديال بصح. يعني استقبال نادي الأهلي المصري بحفاوة خلت أن الإعلام المصري منبهر، وبالأمس يعني الإعلام المصري كله تكلم على حفاوة الاستقبال اللي حظى بها فريق نادي الأهلي في بلادهم الثاني المغرب. يعني تم استقبالهم في مطار ابن بطوطة يعني في مدينة طنجة. الحافلة اللي ركب فيها نادي الأهلي المصري هكا كدير، يعني كتبان لك الحافلة عباد الله كتشوف فيها واو داكشي يا سلام، حافلة هكا كدير داكشي زوين داكشي نقي. وصلوا كذلك استقبلوهم الدولة بالفعل لموالفة بشي حاجة سميتها إكرام الضيف على حقها وطريقة. داكشي واعر بزاف. تحمارت الوجه هي هذه، ماشي الطبلة عباد الله. الطبلة ديال العود ايامات جدي نهار كان قدي وحاطين لي فيها قرعه مناضه وملفاي. نادي الاهلي وصل بسلامه الله للمغرب، استقبال راقي جميل هنتفرج عليه دلوقتي مع بعض واقول لكم رايي بمنتهى الصراحه. حاجه مفيش اجمل من كده. ما بالك ان هم عملوا مع اوكلاند سيتي استقبال الفاتحين، عملوا ايه مع حبايبهم المصريين؟ يلا بينا صديقي نشوف. اول حاجه عايزك تعرفها ان كان في ورود جميله من شخصيات مؤثره جدا. كابتن محمود الخطيب
خد كده ورد كده في لحظه وصوله، ادي المنظر الجميل الرائع. وكان في شخصيات مهمه جدا استقبلت اللاعبين، وادي زي ما حضراتكم شايفين برضو بياكلوا بقى شويه الحلويات والجمال كده اللي انا نفسي ادوقها، وانتوا برضو قلتوا لي عليها. في ناس قالت لي ان الحاجات دي في منهم عصير جزر، ودي حاجه اساسيه مع شويه حلويات كده لطيفه. هدوق يعني هدوق، هاجيلكم وهدوق. لعيبه الاهلي قاعده متمزجه وبتاع وصباح الفل والدنيا جميله خالص. ده وصول بعثة النادي الأهلي حالا على الهواء مباشرة. المشهد اللي قدامنا ده وصول رائع واستقبال حافل للنادي الأهلي من جانب مسؤولي المغرب. اهي امور هادئة، امور مترتبة 10/10، تنظيم اكثر من رائع، دنيا هادية جدا جدا. واضح ان في ناس بيحيوا موسيماني هو نازل، وتنسيقه رائع جدا من الجانب المغربي. نشكر الناس اللي احنا اصلا من قبل المباراة، من قبل ما نروح عارفين احنا رايحين على ترحاب عامل ازاي. فاعتقد ان كل ده توقعناه، كل ده قلناه. ومشكورا الجانب المغربي على الاستقبال، مشكورا الجانب المغربي على الحفاوة، مشكورا الجانب المغربي على الهدوء اللي احنا شايفينه. وان شاء الله باذن الله الامور دي هتكمل للاخر. تقسيمة التذاكر عشان الناس تبقى عارفة، النهارده الاتحاد الافريقي طلع تقسيمة التذاكر وهي 10,000 45,000 هو ساعة الاستاد، 10,000 للجانب المصري، 10,000 للجانب المغربي، 20,000 جمهور عام 20,000، و5,000 للكاف والرعاة. معروف ان المغرب ومصر دايما هم اخوات، دايما بيساندوا بعض. دايما المغرب لما بتكون موجودة في سواء في بطولة او في كاس، دايما المصريين معهم قلبا وقالبا. واحنا كمان بنشوف ان احنا لما بنكون في بطولة او في كاس، المغاربة اخواتنا حبايبنا دايما بيكونوا معانا ومساندنا قلبا وقالبا. مفيش فرق دايما بين المغرب ومصر. واجب مش دين ولا حاجة، كان واجب علينا ان احنا نشجع المغرب، والمغرب شرفنا. اليوم احنا موجودين في طنجة بنستقبل النادي الاهلي، انما الى علمنا ان جميع التذاكر نفذت، لان المغاربة بكل حب وبكل تكافل بيحضروا ويشجعوا نادي القرن النادي الاهلي. ونتمنى ان شاء الله باذن الله ان نادي الوداد اللي كان بسبب ان اقامه البطوله في المغرب، ان النادي الاهلي يكون مشارك في هذه البطوله، ان الناديين يحققوا لنا طموح كبير، ولما لا بعد اللي شفناه من المغرب في كاس العالم الاخيره. نتمنى تكون هذه البطوله في المغرب في الرباط وطنجة فارقه 2023 وتجمعنا ولا تفرقنا ان شاء الله. بطبيعة الحال هذه المقارنات اللي كانت في مواقع التواصل الاجتماعي، هنالك بطبيعة الحال العديد من المفاجآت اللي غادي نعيشوها احنا كمغاربة، وهذا بطبيعة الحال ماشي جديد على المغرب في التنظيم او لا في الجمهور اللي دائما كيضرب لنا مواعيد خرافية، مواعيد عالمية كجمهور، كمحبين كرة القدم، كعاشقين لكرة القدم. ونحترم بطبيعة الحال الخصم، ونحترم كذلك بطبيعة الحال الضيوف ديالنا. فريق الوداد اللي كيمتلك جمهور عالمي غادي يضرب لنا موعد وغادي يعطينا مفاجآت اللي غادي تكون ولأول مرة كنقولها بطبيعة الحال. وهذه أخبار حصرية من طرف دي مومبر بطبيعة الحال ديال الوينرز اللي قالوا بأنه غتكون مفاجآت ولأول مرة غادي يعيشها المونديال. عشناها بطبيعة الحال في 2013 مع فريق الرجاء البيضاوي بتفوات عالمية بجمهور عالمي. كذلك اليوم على بعد ساعات قليلة غادي يعيش المغرب عرس كروي عالمي اللي غادي نكونوا فيه بطبيعة الحال كلنا واحد، كلنا بطبيعة الحال غادي نعطيو أجمل صورة لبلادنا، وغادي نتشاركوا يد في يد بطبيعة الحال باش نزيدوا بالرياضة ديالنا للقدام، ونزيدوا على الحفل او الفرحة اللي باقي عايشين بها، وديك النشوة ديال الفرحة اللي عايشينها كاع المغاربة من بعد مونديال قطر 2022. مفاجآت كتسنانا في الساعات القليلة ان شاء الله. غادي نوصلوا لكم بطبيعة الحال حنايا اليكم تي في جميع المعطيات، جميع المستجدات، وجميع الاخبار الحصرية اللي كتهم بطبيعة الحال الموندياليتو ولا موندياليتو 2023 المنظم في المملكة المغربية وللمرة الثالثة. كلنا اليوم مع المغرب، كلنا يد وحدة في هذا المحفل
وهذا الحفل الكبير البهيج اللي غادي تكون الانظار ديال العالم كامله كتشوف في المغرب وكتشجع المغرب. اذا شكرا لكم مشاهدينا الكرام على حسن المتابعه. كنتمنى انكم تدعموا هذا المحتوى هذا وتشتركوا بالقناه وتفعلوا جرس التنبيه باش يوصلكم كل جديد، وما تنساوش